الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله وبفضلك وبكرمك وبكرامتك الرحمن الرحيم. قراءة इमाम नाफे मदनी बरिवायत से नक़ालुन तरावी की तरह إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى وما كانوا مهتدين مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.